اروح للمحل اجيب شغله مهمة. راح ترجع لي صح؟ ليش عفتوني؟ اي اسم ما ينذكر، اي راي ما ينذكر. راح يطبون الحديثة؟ راح يطبون. إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم.